السلام عليكم لي زيتيديون، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. الوغ في هاد الفيديو هذا غنخدم معاكم لاطوميستيك، يعني جيب الستيلو ديالك وجيب الدفاتر ديالك وما تفرجش في هاد الفيديو الا كنتي مكونسونطري، فهمتيني؟ ما تدخلش الفيديو وتخرج الواتساب وتخربيق. مكونسونطري مرحبا، ما مكونسونطريش الله يعاون حتى تكون مكونسونطري. يلا، هاد الفيديو هذا غير واحد انتروديكسيون صغيره على الموديل ديال لاطوميستيك، الكور. العنوان هو لاطوميستيك. لا ستركتور ديال لاطوم، يعني لا ستركتور ديال لاطوم كما كتعرفو كاملين انه عندنا النوايو وعندنا لي كوش، الطبقات الالكترونيه ها هما. الداخل ديال النوايو عندنا شي لعيبات سميتهم لي بروطون، ولعيبات اخرين سميتهم نوترون. لي شارج ديال لي بروطون بوزيتيف، لي شارج ديال لي نوترون زيرو، سيتادير نوتر. عندنا نوترون الشارج ديالو زيرو، عندنا البروطون الشارج ديالو بوزيتيف. هاد لي كوش هادو اللي هما الطبقات الالكترونيه كما كتعرفوا كنسميوهم بهاد الطريقه هادي ك ال ام ان، التتبع ديال الحروف ديال الفرنسيه، ولكن كنبداو بك ال ام ان او بي اكسيتيرا. حنا عندنا غير 3 كوش هنايا، عندنا ك وعندنا ال وعندنا ام. الوغ شحال من الكترون كيكون في عندنا الكترون حتى هو الكترون شارج نيجاتيف. شحال من الكترون كيكون في الطبقه ديال الطبقه ك، وشحال من الكترون كيكون في الطبقه ال، وشحال من الكترون كيكون في ام، وشحال من الكترون كيكون في ان او اكسيتيرا. عندنا واحد القاعده، هاد لي كوش هادو ان، هاد لي كوش هادو 3 كنرمزو ليهم بواحد الحرف اللي سميتو ان. غنكتبو هنا ان اللي هو كيتسمى نومبر كوانتيك برينسيبال، سيتادير اللي كيعني اون كوش، طبقة إلكترونية. هذه هي ان، هذه ان، هذه ان، هذه ان، ولكن هذه كتسمى ك، هذه ال، هذه ام. كيفاش كنعرفو شحال من الكترون كاين في كل طبقة؟ كنطبقو واحد القاعدة صغيرة اللي هي هذه، كنحطو ان هنايا وكنحطو واحد القاعدة ديالنا هنا دو زين او كاري. هذه باش كنعرفو شحال من الكترون كيكون في ديك الطبقة اللي كتهمنا حنا. الطبقة الأولى يعني طبقة واحد اللي هي ك، كنعوضو هاد ان هنايا بواحد، شحال كتعطيك؟ جوج، يعني جوج الكترونات اللي كيكونوا هنا. طبقة جوج عندنا جوج ان او كاري دوز او كاري تيكال كاطر فوا دو سيتادير 8، يعني كيكون عندنا 8 الكترون في الطبقة الأخرى. الطبقة الثالثة 3 على بويسونس 2، يعني كتعطيك 9 في جوج 18 الكترون، 18 اكسيتيرا 4 5 ainsi de suite. عقلو على هاد القاعدة هادي، عقلو عليها وطبقوها في هاد الجدول الصغير ولا. هادشي غير انتروديكسيون، من بعد غندخل للديتاي. الوغ هادشي جينيرال، داكشي ديال التذكير ديال الباك. نجيو شوية الحاجة اللي زايدة في لافاك، هي أن
كما ديجا ذكرت n هو نومبر برينسيبال، نومبر كوانتيك برينسيبال اللي كنعنيو به كوش اللي هي طبقة إلكترونية. وعندنا ال نومبر كوانتيك سكوندير اللي كنعنيو به السوكوش، سيتادير ملي كتكون عندك لاطوم هكا كتكون عندك لو نوايو، هادي هي الكوش. هاد الكوش غناخدوها واحد البارتي منها وغنشوفو شنو هو الداخل ديالها. يعني كاينين دي سوكوش، يعني كاين طبقات صغيورين في الداخل ديال لاكوش. هادي هي ال، هادي هي باش كنرمزو ب ال، هادي كنرمزو ليها ب ان الطبقة الأخرى. هادي كوش، هادي لو نوايو، هادو سوكوش. الوغ كنحطو واحد الجدول صغير بحال هكا، كنحطو هنا ال اللي كنرمزو ليه بالسوكوش و ان بالكوش. الوغ هاكون انا سيدي، هادي ان كا، هادي ال، هادي ام. الوغ سوكوش 0 1 2 et 3. معقد هادشي ياك؟ واخا. الكوش الاولى، المهم السوكوش اللي هي زيرو، حنا كنرقموها بزيرو كنسميوها ب اس. يعني كل طبقة عندها السوكوش زيرو اللي كتسمى ب اس. مثلا هادي بحال كا، مثلا ملي كناخدو كا كناخدو ديك لاكوش كا، كنحاولو نشوفو شنو الداخل ديالها، كنلقاو غير طبقات غير سوكوش وحدة. يعني هادو مكاينينش، كاينة غير سوكوش وحدة. مثلا ملي كنديرو الطبقة الثانية وكناخدوها وكنشوفو شنو الداخل ديالها، كنلقاو جوج طبقات، وحدة اس وحدة بي. هذا غير مثال، يعني تنضاف بي. الطبقة الثالثة عاوتاني عندنا 3 لي سوكوش، بي دي. مثلا ان نزيدو ان، مشكل. كتكون عندك اس بي دي اف، بي دي اف يعني كتعقل على التيغم هذا بي دي اف، اس ديما كتعاود. كنجيو نرقمو حنا الطبقة الأولى يعني واحد، الطبقة الثانية يعني جوج، الطبقة الثالثة يعني 3. بس ملي كنقولك 3 بي يعني ديريكتومون كتمشي لإم، يعني الطبقة الثالثة ديال الطبقة الإلكترونية الثالثة، السوكوش ديال الطبقة الثالثة الإلكترونية. ان 4. ملي كنجيو نفرقو لي زيليكترون على لي سوكوش كيفاش كنديرو؟ عندنا كا كيما قلنا هنا كيكونوا فيها جوج زيليكترون، يعني كنجيو الطبقة الأولى كيكونوا فيها جوج، يعني بحال أس 2. الطبقة ال كيكونوا فيها شحال من إلكترون؟ كيكونوا فيها 8 لي زيليكترون. حنا ديجا عارفين بلي الطبقة الأولى كتشد غير جوج إلكترونات، هي جوج. شحال بقات لينا 6، غنحطوها فوق بي. الطبقة ام كيكون فيها 18، يعني جوج هنا 6 هنا، هي 8. شحال بقى؟ 10. هادي شحال كتهز؟ 32. 4 أو كاري 16 بجوج 32، يعني هنا جوج هنا 6 هنا 10. شحال تما؟ 18. شحال بقى؟ 14 اللي بقات. هادشي اللي كاين. كنتمنى هادشي يكون مفهوم. المهم طبقة اس، السوكوش اس كيكون عندها جوج دي زيليكترون،
طبقة بي كيكون عندها 6 ديال لي زيليكترون، طبقة دي كيكون عندها 10 لي زيليكترون، طبقة اف كيكون عندها 14 الإلكترون. هادشي اللي كاين في هادشي هذا كامل. هادشي صافي اللي تزاد، يعني كنا كنعرفو لي كوش، دابا تزادو لي السوكوش. في الكوشكة عندنا غير وحدة، في الثانية عندنا جوج، الثالثة عندنا ثلاثة، في الرابعة عندنا 4. واضح وباين. واحد ليكزيرسيس بسيط باش نفهمو هادشي هذا.